الله وبركاته. معاكم حمادة. النهاردة هركب في الانترا اي دي شاشة 10 بوصة. هي كان فيها شاشة، احنا فكينا اهو الطابلو. هي كان فيها شاشة اهي، بس دي 7 بوصة صغيرة وباظت، فهركب مكانها الشاشة دي. الشاشة اهي، وادي علبة الشاشة غير الفريم، وادي الفريم اهو. ادي الفريم، فريم 10 بوصة ده لوحده بيتباع غير الشاشة. الشاشة بتيجي اهي في العلبة اهي، الكرتونة بتاعتها دبل بيس، شاشة دبل بيس. دي تعتبر احسن شاشة في الشاشات العادية ال10 بوصة. الصوت بتاعها قوي، هي صورتها نقية حلوة مش وحشة. 1080 بتقرا ام4 ام3. شاشة محترمة بصراحة. نبتدي، ومفيش على فيش، انا ادي الفيشة اهي، ادي الفيشة، كل حاجة بتيجي على ابوها. ادي الفيشة اهي، نركب ونرجع تاني. هنا في مشكلة قابلتني، الفيشة تمام، دي اللي بتخش في الكاسيت، مش زي دي. اهم حاجة دولة. انا جبنا الفيشتين اهو اللي تركب في الكاسيت اللي هي دي، وهنبتدي نظبط بقى ونجمع ونكسب. بعد كده نجمع واكسب فيشة، هنجمع ونكسب الفيشة اهو، وصلناها. ولسه المالتي يا مسهل. اهم حاجة ان دي سليمة. نكمل باقي الفيشة ونركب الملط عليها، وبعد كده نرجع تاني. وبعد معاناة مع الملطي بسبب الفيشة المختلفة، الحمد لله شغلنا الملط اهو. اهو علي اهو، وطي تكتم صوت، تكتم اهو، مود موبايل، اثرينك، اضافة ليركس، بلوتوث كده، راديو. الحمد لله. نقفل بقى. ده الجنب ركب، ادي الجنب التاني. كده الشكل النهائي. نبتدي نشغل اي حاجة بقى عليه. نشغل بلوتوث، فاصل ونواصل كده. على شغلنا الموبايل عليه اهو، على وتوطي تمام. نجيب فلاشة بقى نشغل حاجة. احنا شغلنا اهو، هنقلب من المالتي اهو كده. نركز شوية بس عشان نحول نفس اهو كده. احنا بنقلب، نجيب فيديو بس كده، نجيب فيديو اهو كده، فيديو اهو كده، شغل فيديو. اللي بعديه احنا بنقلب كده من المالت اهو. كده كارول سماح اهو. وسعرها معقول يعني، مش غالية الشاشة، حوالي 2000. هي بيقولوا زادت شوية، بتاعت 2400 دلوقتي كانت ب 2200، بقت 2400.
وبتيجي ومعاها الفريم والوصلة وكله، بس الوصلة جت مختلفة وتعبتني بصراحة عشان المالتي. الو هو شغالة تمام اهي، نقلب تمام اهي. ودي كانت الشاشة العشرة بوصة تاتش. طفينا الإضاءة بس عشان خاطر الصورة تبقى ظاهرة معانا اهو. كده الصورة واضحة. نغير كده. الصورة واضحة اهي. مبروك على صاحبه. شاشة عشرة بوصة في لون ترايدي، والنمر شغال وكله تمام اهو. تمد من هنا كده اهو. في حاجة تانية اقول لكم عليها اهي في السيتنج. نعمل الشعار ده هي ينضل. نعمل الشعار ده موضوع سهل يعني اهو. شوف هي جت دبل بيز اهي. هنعمل ايه؟ نظبط علامة الدبل بيز اهي. هنخليها بدل ما تبقى دبل بيز نخليها هونداي. صوت النظام، الاشعارات. هديك باسورد 6556. كده فتحت الاشعار اهي علامة الهونداي. كده تطلع بره مثلا تيجي تشغل الفلاشة هيديك علامة الهونداي بدل الدبل بيز اهي. بصوا اه تمام اه. ولو ست تيجي تفتح هيديك علامة الهونداي. بصوا. كان معكم حمادة دي جي.